ايه هي اعراض اورام الغده الجار-درقيه؟ اورام الغده الجار-درقيه تعتبر اورام وظيفيه بتزود افراز هرمون الباراثورمون، وده بيزود نسبه الكالسيوم في الدم. فبالتالي المريض بيجيله الاعراض دي ممكن تكون لها علاقه بزياده نسبه الكالسيوم في الدم. زي ايه؟ بيجيله دايما فقدان للشهيه، ترجيع بصوره مستمره، معدل التبول عنده بيبقى زايد جدا، ودايما بيبقى عنده عطش بصوره كبيره، عنده حصوات كلويه بتتكون بصوره متكرره، بالاضافه لضعف عام في الجسم. او ان الاعراض بتكون سببها سحب الكالسيوم من العظم والعضلات، وده بيسبب وجع شديد في العضلات ووجع شديد في العظم لدرجه ان المريض بيبقى قاعد على كرسي متحرك نتيجه شده الوجع اثناء الحركه. في بعض الحالات بيجي لهم كسور في العظم، وفي بعض الحالات بيجي لهم نتوءات عظميه في اماكن مختلفه من الجسم. او ان الاعراض اللي المريض بيجي بيها بتبقى سببها الورم نفسه او مكان الورم بيبقى في الرقبه، فالمريض بيجي لي بكتله في الرقبه، او بيجي لي بصعوبه في البلع نتيجه ضغط الورم على البلعوم او بدايه المريء، او بيجي لي بصعوبه في التنفس نتيجه ضغط الورم على القصبه الهوائيه، او بيجي لي ببحه في الصوت نتيجه ضغط الورم على العصب المرتجع.